مش منطقي أبدًا يا عم أوسوريو إن أنت عايز تنزل تكسب ماتش تبدأ بمحمد عبد الغني ومحمود علاء، دول ما بتبدأش بيهم ماتش ولا تنهي بيهم ماتش، دول لو أنت عايز تكسب عمرك ما تبدأ بيهم. محمود علاء بقى له فترة ما بيلعبش، ما تبدأش بيه ماتش زي ده، ماتش رخم وإحنا عارفين إن إنبي كل ماتشاتهم بيلعبوا معانا لعب غريب جدًا أو محظوظين علينا بمعنى أصح، في حظ كده معاهم الدنيا بتمشي معاهم، بدليل الجون الأولاني الكرة يمين شمال دخلت. محمد عبد الغني كل كوره man to man بيفقد الكورة، مش بيفقد الكورة ده بيصنع الفرص للخصم، على فكرة الإنبي كان يقدر يسجل أكتر من 2. لو تراجعوا على الماتش في كذا فرصة جات لأحمد أمين أوفا وبرضه لعيبة تانية من إنبي وكانوا يقدروا يسجلوا 2 و3 و4 وكان السكور ممكن يبقى أكبر من كده. عواد أنا لا ألومه في أي هدف من الاتنين، أنا شايفه بيأدي. لو ترجع بقى الماتش اللي فات اللي قبل ده على طول ماتش سموحة، محمد عبد الغني شوف الجون كده اتفرج عليه الجون، الأوفر مرفوع من بدري، محمد عبد الغني سايب الراجل وراه مالوش أي علاقة بيه، حتى ما طلعش يهوشه كده يقول له حتى أنت أنا هاخيلك ولا أعمل لك حاجة. محمد صبحي بينط لتحت، في حد بينط لتحت يا جدعان؟ ما علينا. الكوارث دايمًا في ماتشات الكوارث دايمًا في الزمالك بتبدأ بعد ما الزمالك بيكسب ماتش ويعمل أداء كويس، يعني ماتش مثلًا لعبنا في البطولة العربية أول ماتش قدام الاتحاد المستيري كسبنا 4 أداء ولا أروع والدنيا كانت كويسة، تاني ماتش على طول خسرت من الشباب، مع إن الشباب من يعني أضعف فرقة أنت ممكن تكون واجهتها، أقل من فرق كتير جدًا. ومع ذلك خسرت ليه؟ لأن دايمًا هو الزمالك كده مشكلته إن بعد أي مكسب واللعيبة لمّا تبقى منتشية كده بالمكسب تلاقي خبطة لزق كده حاجة في وشّك ت تعميك، اللي هو تحسسك إن المكسب اللي قبل كده ده كان بالصدفة، كان بالحظ، كان بأي حاجة، بأي عوامل تانية غير الأداء واللعب والبتاع. عندنا مشاكل كبيرة جدًا في الخط الأمامي، مجلس الإدارة عمّال يتكلّم في الفضائيات هنا وهنا وهنا وهنا، وهنجيب بن شرقي وهنجيب بن غربي وهنجيب ساسي وهنجيب طارق حامد، اللعيبة اللي في الملعب مش مركّزة، اللعيبة اللي في الملعب مش مركّزة، وبلس كمان إن هي مش مركّزة إن هي ما احترمتش فريق إنبي، والكورة دايمًا كده اللي ما بتحترموش بتدّي له على قفاه، بتدّي له على دماغه، بلاش على قفاه، دايمًا الكورة كده. إنبي فريق كويس وبيلعب كورة كويسة وعنده لعيبة شباب كويسين وبيلعبوا كورة جماعية والمدرب بتاعهم مدرب محترم، أنا ما باشوفش منه أي حاجة وحشة ولا يعني حركات استفزازية بتتعمل من مدربين بيتعملوا كده. على كلٍ الزمالك أنا شايف إن أوسوريو يعني برضه الناس مش عايزين نظلم أوي أوسوريو، هيقول لك هي دي اللعيبة اللي معاه، لأ مش هي دي اللعيبة اللي معاه، اللعيبة اللي معاه في مشاكل كتيرة جدًا، عنده نُقَص كتيرة جدًا. بس برضه في نفس الوقت أنت عندك لعيبة وبتعمل حاجات غريبة في الملعب، ما فيش تشكيل بتثبّته، ما فيش لعيبة بتثبت، حاجات كده بنشوفها غريبة جدًا للأسف يعني. أتمنى إن أوسوريو لو هيكمّل الفترة الجاية يركّز، دلوقتي بقى في استقرار، بقى في مجلس إدارة، بقى في ناس هتدعّمك، يعني قدّامنا خلاص يناير أهو ما فيش شهرين وهنخش في يناير، فالتدعيمات جاية، أمّا نشوف بقى بالتدعيمات وضعك هيبقى إيه يا عم أوسوريو. إلا لو من الوضع يعني الوضع كده بصراحة صعب، يعني أوسوريو باللعيبة اللي معاك يا أوسوريو يبقى إحنا منتظرين أداء أحسن من كده بكتير.